يحثون الخطى جماعة وفرادى، بكرة وأصيلة. خطوات أتعبها الشوق ويلامس وجعها سعف النخيل. يتسابقون نحو الآه دعاء وسجودا ومشيا، والعزاء دليل. يحدو بخطواتهم النار وتحفهم الارتجازات نعياً للكفيل. يسيرون بوجد ترقبهم الطرقات، تعانق جباههم الرايات. تودع خطواتهم المحطات، تسير خلفهم الناعيات، تريح آهاتهم الصلوات. عند أولاد مسلم يلوذون بالمنائر تهفو القلوب وتدمع المحاجر، ويذوي الصمت خلف تكبيرات الحناجر، دمعة ودعاء وصلاة. والموعد في كل عام سباق العطش نحو سفينة النجاة.